عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. البنات، انا غندير معكم الجزء الثالث في هذه الخدمة ديال السبوله. نبداو على بركة الله. المهم غادي نخدم دوك 8 ديال الاعمدة، هما 3 دابا، 4، 5، 6، 7، 8. حقاش البنات الحساب كتمشي لك الخدمة مقاده، الا ما حسبتيش راه ضروري كتنسي شي عمود. غندوز للثوب، غندير 3 ديال الاعمدة، 1، 2، 3. غنقلب الخدمة ونبدا دوك الاعمدة غندير فوقهم ثاني 8 ديال الاعمدة، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. غندير سلسلة وغادي نجي للحلقة هذه وغادي ندير العمود الاول والعمود الثاني، العمود الثالث، العمود الثالث، وكندير 1، 2، وكنبقى نخدم في نفس الحلقة، نزيد 3 ديال الاعمدة اخرين قاسمينهم 2 ديال السلسلات، 2، 3. غندير سلسلة وغادي ندوز لهاد الاعمدة، كل عمود غندير فوق منه عمود، تنخدم دوك 8 كاملين كما قلت لكم البنات. بغيتي ديري 8 ديريهم، بغيتي ديري 10 ديريهم، بغيتي ديري 12 ديريهم، شوفي انتي العرض اللي بغيتي ولا بغات لك السيدة. انا هذا échantillon بغيت نخدمو معاكم، اما العرض انتي اللي كتحكمي فيه. السبوله راه كتبقى غادية في الوسط وانتي كتحكمي في العرض بداك الاعمدة. المهم انا 8 ديال الاعمدة عندي من هاد الجهة و8 من الجهة الاخرى. ها هما 8 ديال الاعمدة ديالي خدمتهم. دابا غادي ندوز للثوب وغادي ندير 3 ديال الاعمدة، 2، 3. غندور الخدمة وكل عمود غادي نخدم فوق منه عمود، 1، 2، 3، 4. 5، 6، 7، 8. بعد ما درت خدمت 8، دابا غندير 1، 2، 3، 4، 5. كندوز نيشان لهاد الحلقة هادي، بحال كنخلي وحده هادي وكندوز هنا وكندير غرزه حشو. كنجي لهاد السلسلة اللي درت كندير غرزه حشو الاولى وكندير نصف عمود وكنبدا كنحسب. المهم خاص يكون عندنا 10 ديال الاعمدة. دابا 2، ها 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. بعد ما كنخدم 10 ديال الاعمدة كنجي نيشان هكا، كندخل انتما كندخل الكروشي من هنا، من هنا كروشي من هنا، وكنجبد الخيط وكندير منزلقه. درت 10 ديال الاعمدة، كنجيب الكروشي من هنا، من هنا ندخلو وكندير منزلق. صافي بعد ما درت 10 ديال الاعمدة كندخل الكروشي من هنا، من هنا، من التحت، وكندير منزلقه. تنقاد الخيط، كندير منزلقه، كندير في السلسلة واحد. صافي وكنجي لهاد الحلقة هذه كندير فيها 6 ديال الاعمدة، كندير 3 ديال الاعمدة الاولين، ها 2 3، كندير في السلسلة 1 2، وكنعاود ندير 3 ديال الاعمدة في نفس الحلقة. المهم هاد الخدمة راه كنبقاو غاديين بها حتى تنساليو الخدمة ديالنا، الطوق ديالنا. كندير في السلسلة 1 2 3 4 5، وكندخل الكروشي هنا، كندير غرزه حشو، وكنعاود ندير غرزه حشو في هاد السلسلة، وندير نصف عمود. صافي وكنبقى كنعمر دابا بحال 2 ديال الاعمدة اللي درنا، وغادي نبقى نعمر تنكمل 10. ها 3 3 4 5 6 7 8 9 10. صافي وغادي ندير نلف الخيط على كروشي، وغنجي فوق هذا العمود، اول عمود غندير فوق منه عمود. المهم البنات هي الخدمة كيفاش كتجينا، الصراحة راه هي خدمة السبوله راه بحال ما هكا. انا راه خادمه البنات على واحد القفيط. ها هي الخدمة ديالنا البنات، انا هاد l'échantillon هذا درته معاكم. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، تنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، واللي عجبو هذا الفيديو ما ينساش يابونا معايا في la chaîne ديالي باش يتوصل بكل جديد. فضلا منكم وليس امرا، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.